اهلا وسهلا ومرحبا. صح كاين هذا ال passeport، شوف ها شحال راه ماشي، واش فيه سبيقه واش فيه ضرب واش فيه كذا. سبيقه فيه ما فيهش؟ ايه شيري هذا، وشنو هذا 2015 شحال راه ماشي الشيخ الاخضر؟ لا نظيف منقيه مولاه الله يبارك. 2015 ايه هاربين 2015 سي ايوا راه طويل ياسر. واش الحقيقة 106 سهل حبيبي الله يعوضك خويا. 2015 2015 2015 موتور كلشي مريقل كلشي مريقل، بصح طويل شغل القصعه زايدين ياسر. سما كنت ملان ونص لاريال هكذا يترفد من قدامي. الله يزيد ايه الله يهديكم اسيدي والله الله يهديكم. ايه طويل هذا، طويل حياة كاع. ايه المهم هذا راه البيع عندنا هنايا. شحال الشيخ الاخضر؟ 75 وفيه المساعدة، فيه المساعدة ياسر كاع. ربي يحفظكم ان شاء الله والسلام عليكم.